السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا في العنوان، اليوم جيتكم بحريشات حلوين زوينين هشاش ونستغلوهم في الكوتي بحال هكا ولا نفطروا بهم، يعني شي حاجه زوينه وما كضرناش. ومرحبا بكم معايا في المقادير. ومقاديرهم بساط صراحه. المهم هنايا كنحتاجوا كيف ما كتشوفوا 3 زلايف صغار ديال او نحسبوا كاع بالعنبه، بكاز العنبه 3 ديال كيسان ديال العنبه ديال السميده. وغنحتاجوا كاس ديال العلبه ديال الكوك كيف ما كتشوفوا، كاس العنبه ديال الزيت وكاس العلبه ديال السكر. بغيتو تنقصوا من الحلاوه نقصوا، دانون بنكهه الفانيليا، 2 خمارات ديال الحلوى وجوج فانيليات، جوج كيف ما كتشوفوا، وجوج بيضات. وكيف ما شفتوا درت شويه ديال قشور ديال الليمون مطحونين، يعني يابسين ومطحونين، تقدروا تستغناو عليهم ما ديروهمش ماشي مشكل. كنت شاركتو معكم ديك النهار في الماسك، انا راه كنديرو في كل شيء. غادي نبداو كاول بدايه بالبيض. البيض يكون درجه الحراره المطبخ البنات، يكونش في الثلاجه. غنزيدو السنيده. كيف ما كتشوفوا السنيده راه على حسب الذوق، تقدروا ديروا 4 المعالق، انا بغيتهم حلوين، تشهيت شي حاجه حلوه وقالت لي الوالده ديري لنا حرشه وصافي، وزدت فيها شويه د المغيزات الحلاوه وصافي. ما تقدروا المقادير ديالها المضبوطين هما 4 المعالق. البنات راني نسيت ما قلت لكمش، راه ما حطيتوش هنا كاس ديال الماء يا البنات، راه ما حطيتوش، ولكن راه زدتو كاس الماء غير صغير، ماشي كاس الماء ديال العنبه، غير كاس صغير ديال الماء وصافي. كنخلطوا مزيان داك البيض وديك السنيده مزيان حتى يندمجوا لينا مزيان وتذوب لينا معنا السنيده. غنزيدو معنا الزيت، غنزيد ديك الفانيليا بجوج، نتمنى يا رب الفيديو يكون واضح. وغنزيدو داك اليوغورت، وتقدروا ديروا اليوغورت يكون طبيعي يعني بدون نكهه، راه ماشي مشكل، انا فضلت نديرو ديال الفانيليا. كنخلطوهم مزيان البنات كيف ما كتشوفوا. وشكرا بزاف، كنقدم شكر الجزيل للناس اللي ساندوني وعاونوني ووقفوا معايا. شكرا لكم واحد واحد بدون ذكر الاسماء حيت راهم بزاف بزاف. شكرا بزاف لكم كاملين واحد واحد. وبالنسبه للناس اللي يلا كيشاهدوا القناه ديالي او كيشوفوا المحتوى قناتي وعجبهم، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الزر الاحمر لتحت وتفعلوا الجرس وخليوا لي كومونتير زوين. وما ديروا لينا لي لايك، عندكم تنساو لي لايك باش ان شاء الله يا ربي نزيدوكم حوايج زوينين ان شاء الله. ومرحبا بكم معايا. كنديروا دوك 2 ساشيات ديال الخميره من صنف 8 غرام، يعني عندي هنايا 16 غرام اللي درت. غادي نبقى نرمي شويه بشويه ديك السميده. المهم على حسب السميده البنات، حيت انا السميده كل مره وشنو شحال كتاخذ ليا هذا الخليط. كاين اللي كتاخذ ليا بعض المرات 3 كاملين، وبعض المرات ما كتاخذ لياش 3 الكيسان كاملين السميده، يعني على حسب
هذيك السميده اللي عندكم واش كتشرب ولا ما كتشربش. المهم هذه اللي جبت انا اليوم راه ما كتشربش ليا مزيان، يعني ما خداتش ليا ديك السميده كامله. عفوا يعني راه كتشرب ليا مزيان، داكشي علاش ما بقيتش زدت كملت ديك 3 الكيسان ديال السميد رقيق. سمحوا لي البنات على التلفه. كيف ما كتشوفوا الخليط بحال هكا كيجينا. غنخليه واحد شويه، غير واحد 5 ثواني بحال هكاك ونبداو نكوروها. شاط ليا تقريبا شي كاس تقريبا قل اللي شاط ليا ديال السميد. كيما يضيعش غادي نبدا نكور فيه السميد الحريشات ديالي وما غادي يطيح ان شاء الله يا رب. كما كتشوفوا معايا كنخلطوه مزيان مزيان، وناخذ الطاوه ديالنا غادي نكونوا دهناها بالزيت البنات ورشينا عليها شويه ديال السميد. رجعت معكم البنات باش نكوروها من بعد ما ارتاحت. كيف بحال هكا كنديروا، هي تنهزوها بعشوائيه يعني، وتوحي قياسكم، بغيتو تكبروهم كبروهم، بغيتو تصغروهم صغروهم. صراحه كيجيو شاهيين وبنانين وحلوين صراحه، وبداك المذاق ديال الكوك كيجي فيهم روعه. راكم البنات تقدروا تزيدوا فيهم الكاوكاو مطحون او القرقع مطحون، راه كيجيو غزالين بهذاك الكاوكاو. طحنوه وتزيدوه معاهم راه تيعطيهم واحد المذاق زوين. القيمه تاع الدق تلحي لنا شي وحده باش فهمنا. وانتم معايا البنات كيف ما كتشوفوا راني خليت الفيديو كما هو، ما سرعته ما والو باش تشوفوا معايا. كاع اجرتي فيهم الحموضه. وفا وفي 27 دقيقة. ديك 27 ولا 9 دقائق. 27 انت تحسب هادي كيتحسب. وهادي شنو قال؟ شنو هي 27 ضربي 9 دقائق غادي قريبة 10. كما غادي تشطحو لك تاني. غير ايوا قلت لها صغريها باش يجيو كمال. كون زدتي صغرتي على هكا.
اسمحوا لي الكاميرا ما عرفت مالها كتضبب بوحدها. كيف ما كتشوفوا هذه هي النهايه ديال سميتهم. راه ما قرصتهم والو، كيف ما كنكورهم كنحطهم من بعد ما خرجتهم من الفران. هاد الطريقه ديالهم كي كيكونوا، راه كنصبقهم لتحت البنات، يعني كي تتشققوا كتنقصوا لهم شويه العافيه باش يتشقوا معاكم، ومن بعد كطلعوهم للفوق. وشكرا بزاف لكم وعلى خطتكم عليا، وراكم في القلب وعزازين عليا. الله يحفظكم، الله يخليكم ليا، الى اللقاء.